اللي مشايخك اللي بتصلي وراهم ما بيقولوا لك هذا الكلام، بس جالسين بيكذبوا عليك ويقولوا لك صلاح الدين، أنتم الأكراد، أنتم أحفاد صلاح الدين والنعم بيكم. كله كذب. صلاح الدين كان مجرد حقير عبد ذليل عند الدولة الزنكية، وكان خائن للدولة الزنكية. خان أول من خان معلمه نور الدين محمود. ولكن هم يجعلونكم تفتخرون بواحد من العبيد عند العرب وهو صلاح الدين. أما ما يكلموكم عن أجدادكم الأكراد، كيف أنهم قاتلوا خالد بن الوليد وقاتلوا الجيوش الإسلامية يدافعوا عن أراضيهم وعن عرضهم وعن ديارهم وعن نسائهم، ما حدا من المشايخ بيكلموكم عن هذا. ولكن لو أنت قارئ، لو مثلا تروح تقرأ مثلا عند ابن كثير، أو تقرأ عند الإمام الذهبي، أو تقرأ عند الإمام الطبري، أو تقرأ عند الإمام ابن أثير الجزري، راح تكتشف هذول الجيوش الصحابة كم ارتكبوا مجازر في أجدادك، في أسلافك. فأنت كيف تدافع عن هذول الناس أصلا كرجل كردي؟ ليش علماء المسلمين، مشايخ المسلمين الذين يلقنونكم الدين سواء كانوا كردا أو عربا، عرفت كيف؟ ليش ما بيقولوا لكم شو عملوا الصحابة بأجدادك، بينما يخبروكم شو عملوا بسمرقند، وكيف الإسلام دخل أندونيسيا، وكيف صار في ما أدري وين؟ أنت ككردي ليش مش عارف تاريخك اللي موجود في الكتب الإسلامية العربية؟ ليش ما بتعرف تاريخك؟ ليش أنت كرجل كردي ما بتعرف شو عمل الصحابة بأجدادك؟ لأنهم عملوا لكم غسيل دماغ، خلوكم ما تفكرون بأجدادكم اللي كانوا شجعان، كانوا فوارس، كانوا نشامة، دافعوا عن أرضهم وعرضهم ضد جيوش الصحابة. ولكن هذا ما بيقولوا لكم إياه. ما بيقولون كيف إنهم ثاروا على خالد بن الوليد مرة واثنين وثلاثة، وثاروا على جيوش عمر بن الخطاب، لأنهم كانوا يرفضون أن يعطوا الدنية في أقوامهم وفي نسائهم وفي بلادهم. كانوا يرفضون هذا الكلام. ولكن أنتم اليوم أصبحتم أذلاء عند العرب وعند المسلمين. شوف، العرب منبعهم اليمن، كانوا قسم منهم موجودين في غرب العراق في الأنبار، وقسم منهم موجودين في بلاد الحجاز وكذا، عرفت كيف؟ ورغم ذلك اليوم العرب عندهم 22 دولة. 22 دولة. أنتم الكرد الآن كم عددكم؟ 40-50 مليون؟ 70. ما عندكم دولة واحدة، ولن تكون لكم دولة. ومع أي مسلم، وأنت تعرف أنه أنا صادق في هذا، وتعرف أنه هذا اللي بيصير، لأنه أنا حضرت هذه المناقشات الكردي مع المسلمين على مر أكثر من 40 أو 30 سنة من حياتي. أول ما تجون تناقشون العرب عن الدولة الإسلامية تقولون لا يا أخي، يا أخي لا يجوز، يا أخي ما يجوز التفرقة، وأننا كلنا الإسلام دولة واحدة، والخلافة الإسلامية كل الأقوام تكون فيها متساوية، ولا فرق بين عربي وأعجمي إلا بالتقوى، وأنتم الكرد والصوماليين والأحباش والأمازيغ والأفغان والعرب كلنا متساوين، وهذا الدين يجعل بيننا كلنا متساوين. يخدعوكم بمثل هذا الكلام. ومن يطالب بدولة منكم يسمونه انفصالي وصهيوني وعميل وخائن ومرتد وقبيح، وهؤلاء لا يمثلون الشعب الكردي. بينما هم عندهم 22 دولة عربية، بينما الأفغان عندهم دولة، عرفت كيف؟ 20 مليون شخص. في قطر نصف مليون عندهم دولة، عرفت كيف؟ جيبوتي ما أدري مليون ولا كم عندهم دولة. جيبوتي هذا أصلا تحتاج إلى أنك تضع المكبرة المكبرة عشان تستطيع تشوفها على الخريطة، عرفت كيف؟ أنتوا ليش ما بيعطوكم دولة؟ وأنتوا عايشين بين 4 دول إسلامية، ولن تحلموا بدولة أبدا. ولو تطلب الأمر. شوف الأتراك قديش بيكرهوا الفرس، كل حياتهم كانوا يتقاتلون مع بعض، العثمانيين والصفويين. سوريا، العراق، أول ما تقتربون من عملية أنهم تعملوا دولة، هذول 4 دول كلهم بيجتمعوا مع الدول العربية الثانية، كلهم ضدكم عشان ما تعملون دولة. ثم يأخذون السذج من المسلمين ويجيبوهم يقول لا يا أخي أنتم لا تطالبوا بدولة، لأنه أنتم صراحة الناس
يعني أنتم مننا وإخواننا وكذا، وأنتم لا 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 نحن ضد تقسيم المقسم، وعشان ما تصير دول قومية وعرقية، وهؤلاء يريدوا منكم أنكم تكونوا صهاينة وعملاء. يا أخي أنتم مجرد أدوات بيد العرب والمسلمين. أنتم الأكراد. العثمانيين كانوا يجندونكم، هم ما يقوموا ببعض المجازر، يجيبوكم أنتم مثل ما فعلوا بالأرمن. الصفويين أيام نادر شاه وهذولا كانوا يجيبون الأكراد يقاتلوا به الأكراد اللي مع العثمانيين. يعني أنتم أيام العثمانيين والصفويين كان في أكراد الإيران يقاتلون أكراد العراق وتركيا، هذا لصالح الدولة الصفوية وهذه لصالح الدولة العثمانية. وين عقلكم أنتم وين عقلكم؟ أنتم كأمة كردية وين عقلكم؟ هذا الإسلام شو قدم لكم غير أنه جعلكم ناس متخلفين عبيد للعرب؟ روحوا خلي يعطوكم دولة، وبعدين لما الدول هذه كلها تصير دولة واحدة أنتم كمان روحوا صيروا معاهم دولة واحدة. ليش كل العالم عندهم دولة أنتم ما عندكم دولة؟ ليش العرب ما بيسمحوا لكم يعطوكم دولة؟ ليش المسلمين ما بيسمحوا لكم دولة؟ ليش العرب بيمجدون بواحد مثل صدام حسين اللي قتل 180 ألف إنسان مسلم كردي في العراق؟ ليش بيمجدون فيه؟ ليش بيمجدون بأردوغان الذي بيقتلكم في سوريا وفي تركيا؟ هؤلاء العرب بحياتهم ما كانوا معاكم. 182 ألف في عمليات الأنفال. أوكي. 4000 قرية دمرت وأحرقت. ليش العرب من المغرب للعراق السنة بيأيدون صدام حسين ويمجدونه ويقولون عنه شهيد، وانتو ما كان حدا منهم يشوف انه هذا قتل 182 ألف كردي عندكم؟ كيف انتم ترضون انكم تكونوا مع هؤلاء في نفس الطائفة التي تجعل من قاتلكم والسفاح المجرم شهيد، وتجعل من نسائكم المحجبات؟ على فكرة لا بتكلم عن ناس، ما بتكلم عن أكراد تركيا البيكيكي وأكراد سوريا اليابيدي وغيرها، أتكلم عن أكراد العراق. أكراد العراق ما كنت تلاقي في المسجد في القرية يعني مستشفى ولا محل ولا حاجة ولكن فيها مسجد. ما بتلاقي امرأة كردية إلا لابسة الحجاب، ما بتلاقي رجل كردي إلا بيصلي. لا صلاتهم ولا حجابهم ولا مساجدهم شفعت لهم بأنهم أن تعمل فيهم إبادة جماعية على مر السنة كاملة، وباسم شو؟ باسم سورة من سور القرآن الأنفال. قتل 182 ألف بين رجل وامرأة وعجوز وطفل. أخرجوا بعض المقابر الجماعية في العراق. المرأة مدفونة مع ناس آخرين وطفلها بيدها. الناس تعرفوا عليهم من خلال ملابسهم. هذا الذي قدمه لك العرب والإسلام والمسلمين. هو الذي عمله فيكم أردوغان، هو الذي عمله فيكم أبو بكر البغدادي، هو الذي عمله فيكم عمر بن الخطاب وخالد بن الوليد. متى أنتم كأمة كردية راح تشغلون عقلكم وتغارون شوية على أعراضكم وعلى قومكم؟ يعني على الأقل